Bonjour, nous allons répondre aux questions de la page 47. Vivre dans un conteneur. Exercice numéro 10. Lisez le titre de l'article et regardez les photos. À votre avis, quels sont les avantages et les inconvénients de ce type de logement؟ المطلوب هو قراءة التتر العنوان ومشاهدة الصور وبرأيك ما هي الأفانتاج inconvénients الفوائد أو الإيجابيات والمساوئ de ce type de logement لهذا النوع من السكن. L'avantage ou les avantages أول شيء c'est lumineux نوع من الإضاءة منير. deuxième économique اقتصادي من الناحية المادية. هذا السكن هذا النوع من السكن هو نوع اقتصادي. وتخوازيم أوريجينال فيه نوع من التجديد نوع أصلي كأنه شيء غير مقلد غير تقليدي. طبعا هذا الكونتينر اللي تكلمنا عنها اللي هي من حاويات من المعدن فيها نوع من التجديد وأيضا أرخص و من ناحية الإنارة جيدة. Les inconvénients فيما يخص المساوئ il fait très chaud, il n'y a pas beaucoup d'espace et ce n'est pas très joli à l'extérieur. أولا الحرارة خاصة في الصيف و il n'y a pas beaucoup d'espace مساحة لا توجد مساحة كبيرة حتى في خارج الكرفانات. والنقطة الثالثة أنه من ناحية جمالية من الخارج ليست على ما يرام كالبنايات الأخرى التقليدية. 11. Exercice numéro 11. Raphaël et son drôle de studio. Raphaël c'est l'étudiant qui habite dans un conteneur اللي هو أحد الطلاب اللي ساكنين في هذا النوع من السكن. Lisez l'interview. Quelles sont les caractéristiques d'un conteneur? Complétez la fiche suivante. بعد قراءة النص المطلوب ملء المعلومات الخاصة بهذا السكن. Première chose, matériaux de construction. مادة البناء métal معدن. Superficie فيما يخص المساحة 25 متر كاري 25 متر مربع. اللوية منسوال 305 €. الأجار الشهري 305 €. Nombre de pièces une pièce غرفة واحدة. Le style c'est industriel. Le style de la construction de ce bâtiment c'est industriel. نوع أو أسلوب بناء هذا النوع من السكن هو الستيل الاندستريال الصناعي. Bon, selon Raphaël, B, nous avons maintenant B. Selon Raphaël, quels sont les avantages d'un conteneur par rapport à une chambre en résidence universitaire؟ حسب رافائيل هنالك عدة إيجابيات لهذا السكن مقارنة مع السكن في غرفة في السكن الجامعي. فمثلا على سبيل المثال c'est plus grand qu'une chambre en résidence universitaire. أول فقرة بالنسبة لرافائيل هي أكبر من الغرفة في السكن الجامعي هذا السكن. Une très belle vue sur le port. أيضا هنالك منظر بيلفو مطل على الميناء منظر جميل مطل على الميناء. هذه من الإيجابيات اللي يعني يحددها هذا الطالب. C'est sympa, convivial, original. مثل ما ذكرنا سابقا أنه هذا بنوع من التجديد وعدم التقليدية أوريجينال. convivial أيضا مريح وسيمبا لطيف نوع من السكن اللطيف واللي بنوع من التجديد.
الأصالة اللي يعني غير مقلد، لا يوجد له مثيل سابقا. وأخيرا pour se faire des amis c'est plus facile que dans les résidences universitaires normales. أيضا من السهولة في هكذا نوع من السكن تكوين علاقات أصدقاء أو صداقة أكثر من سهولتها، يعني الأمر يكون أكثر صعوبة في السكن الجامعي. إذن هذه النقاط الأربعة الإيجابية اللي بالنسبة لرافائيل. L'étudiant qui habite dans un conteneur, et il pense qu'il y a beaucoup d'avantages dans le logement dans un conteneur. هذه النقاط اللي هي أربعة حسب ما رأينا. Et vous pourriez-vous vivre dans un conteneur? Pourquoi؟ وأنت هل تستطيع السكن في conteneur هذه الحاوية؟ Pourquoi؟ لماذا؟ فالسؤال موجه للطالب أو للطلاب أو لقارئي النص. هل تستطيعون السكن في هذا النوع من السكن conteneur؟ ولماذا؟ تبرر. إن كنت تستطيع السكن فتبرر ما هي الأسباب. ربما تطرق نفس الإيجابيات اللي ذكرها الطالب، وربما لديك أسباب أخرى. وإن لم تستطع لماذا؟ أكيد راح يكون هنالك سلبيات سيتم تناولها. 12 logements étudiants dans votre pays où habitent les étudiants en général. طبعا dans votre pays في بلدك، هذا السؤال أيضا عام. وأبيت أين يسكن les étudiants en général؟ الطلاب بصورة عامة. بالغالب هنالك résidence universitaire يوجد في بلداننا. السكن الجامعي أو ما يسمى في الأقسام الداخلية أيضا توجد. ويوجد résidence privée أيضا، السكن الخاص اللي هو عبارة عن appartement، maison، proche، hôtel، etc. واللي غالبا ما يكون هذا السكن الخاص محدد أما بشقق مؤجرة أو بيوت مؤجرة، أو ربما السكن عند الأقارب chez les proches، أو في الفنادق أوتيل etc. وربما يكون هناك نوع آخر من السكن، يعني عدة أنواع موجودة لسكن الطلاب. B. Choisissez un des logements insolites présentés dans le document. Informez-vous sur Internet et présentez-le à la classe. المطلوب هو هنا أنه اختيار أحد أنواع السكن اللي تم ذكرها بالنص اللي درسناه. و informez-vous sur Internet، تدخل تستعلم عن هذا السكن في الانترنت. et présentez-le à la classe، وقدمه في الصف. إذن هذا أيضا سؤال عام موجه للطلاب. C'est imaginer d'autres logements étudiants originaux insolites. Faites-en une liste. هنا مطلوب أنه من عندك imaginer d'autres logements، تتخيل أنواع أخرى من السكن الغير، يعني هذا السكن الغير مطروق سابقا مثل ما ظهر في حالة الكونتينر. فمثلا على سبيل المثال ممكن نتخيل habiter sur une péniche، ربما يعني الشخص يسكن في زورق أو ما يسمى بالحوامة أو باخرة طافية أو على كثير من الأنواع المشابهة. ou habiter dans un bus، في ممكن يكون على سبيل المثال تحويل باص إلى سكن ربما. وكل هذا الأمور هي imagination qui dépend de l'imagination des étudiants. كل هذه الأمور هي تتعلق بالخيال، خيال الطالب، ممكن يتخيل أي شيء.
Quelles autres solutions connaissez-vous pour trouver des logements économiques؟ ما هي الحلول الأخرى اللي تعرفها أنت لإيجاد سكن اقتصادي؟ طبعا أيضا كل الأمور هنا متعلقة بالجانب الخيالي أو التخيلي للطالب. ربما الكامبينج يدخل ضمنها المخيمات، ربما يعني على سبيل المثال. السؤال مفتوح والإجابة مالته أيضا مفتوحة.